في كل حالة نعمل فيها اوسكالتيشن لازم نأوسكالتيت على الأقل 5 أماكن. نبتدي بالإيبكس، ثم الترايكاسبيد اريا، ثم البالمونري اريا اللي هي second space to the left of the sternum، ثم الايورتيك اريا اللي هي second space to the right of the sternum، واخيرا السكند aortic area اللي هي الثيرد space to the left of the sternum. ال5 أماكن دول هم المينيمم اللي لازم يتعمل لهم اوسكالتيشن، لكن في كتير من الأحوال بنحتاج نضيف إليهم أماكن تانية زي الأكزيلا أو النيك أو الباك أو غيرهم حسب اللزوم، وده هنجيله فيما بعد. افتكروا كمان إننا لازم نسمع الترايكاسبيد اريا والماترال اريا بالديافرام والكون الاثنين، مرة بده ومرة بده. ليه؟ لأن الديافرام بيسمعنا كويس الهاي بيتشد ساوندز اند ميرمرز زي الاوبننج سناب والميرمرز اوف ماترال انكومبتنس، بينما الكون ضروري علشان نسمع اللو بيتشد ساوندز اند ميرمرز زي الثيرد اند فورث هارت ساوندز وزي الميرمر بتاعة الماترال ستينوزس. أما على البيز يعني على البالمونري والايورتيك ارياز ممكن نكتفي بالسماع بواسطة الديافرام، لأن معظم المطلوب سماعه في الحتت دي هاي بيتشد. دلوقتي تخيلوا إنكم حطيتوا السماعة على الإيبكس الماترال اريا وابتدينا نسمع. هنسمع إزاي؟ أول قاعدة أساسية في الأوسكالتيشن هي إننا في الأول ما نحاولش نسمع كل حاجة في وقت واحد، لكن ناخد جزء من الكاردياك سايكل نركز عليه وننسى كل شيء غيره، وبعد ما نعرفه كويس ننقل لجزء تاني نركز عليه برضه وننسى الباقي، وهكذا. يعني أول ما بنسمع بنبقى عاوزين نعرف الفيرست ساوند والسكند ساوند نركز عليهم وننسى أي ميرمرز أو فايندنجز تانية حتى لو كانت موجودة. وبعد ما نعرف الفيرست من السكند ساوند وبالتالي نعرف السيستلي من الدياسلي نركز على السيستلي لوحده علشان نسمع أي ميرمر أو كليك فيه، وفي نفس الوقت نحاول نشيل من ذهننا أي اوسكالتاتوري فايندنج في الدياسلي عشان ما تلخبطناش. وبعد ما نعرف إيه اللي في السيستلي نرجع نركز على الاوسكالتاتوري فايندنجز اللي في الدياسلي فقط، وبرضه نحاول ما نسمعش الكونتنتس اوف ذا سيستلي، وهكذا. وحتى في سماع جزء واحد من الكاردياك سايكل أحسن شيء إن الواحد يدور على الاوسكالتاتوري فايندنجز الممكنة واحدة واحدة. يعني مثلا وأنا بسمع الدياسلي بعمل الآتي: أولا بعرف فين الدياسلي من السيستلي. ثانيا أركز على الدياسلي فقط وأشيل من بالي كل شيء في السيستلي. ثالثا أسأل نفسي هل في early diastolic murmur، وأركز بس على المنطقة اللي بعد السكند ساوند مباشرة. رابعا أسأل نفسي هل يا ترى في mid diastolic murmur، وأركز على وسط الدياسلي. خامسا أسأل نفسي هل يا ترى في pre-systolic murmur، وأركز على الجزء اللي قبل الفيرست ساوند مباشرة يعني آخر الدياسلي. سادسا أسأل نفسي هل في third heart sound، وأركز على الوقت اللي أنا متوقعه فيه. سابعا أسأل نفسي هل في fourth heart sound، وأركز على الحتة اللي المفروض بيجي فيها، وهكذا. عمري ما أحاول أسمع كل حاجة في نفس الوقت. زي ما اتفقنا أول ما بنسمع أي اريا لازم نتعرف على الفيرست من السكند ساوند ونعرف فين السيستلي وفين الداسلي. إزاي؟ في كذا وسيلة. أولا لو كانت الهارت ريت طبيعية أو بطيئة بيبقى سهل، لأن الهارت بيتس بيكون بينهم مسافة كبيرة نسبيا، فبنسمع الفيرست ساوند والسكند ساوند جنب بعض وبعديهم مسافة كبيرة زي المثال الآتي:
في الحالة اللي سمعناها دي الهارت ريت كانت 60 في الدقيقة. لكن لما يكون في تاكيكارديا الهارت بيتس بيكونوا جنب بعض، والمسافات بين الفيرست والسكند ساوندز بتبقى مقاربة للمسافات بين السكند ساوند والفيرست بتاع البيت اللي بعديه. تعالوا نسمع كده الهارت ساوندز على سرعة 120. أظن ملاحظين إن في الحالة دي يبقى من الصعب شوية إن الواحد يتعرف على السيسلي من الدياسلي عن طريق المسافات فقط. نعمل إيه؟ نعمل تايمينج. إزاي؟ نبص على الإيبكس وهي طالعة وهي نازلة، أو نحط صباعنا على الإيبكس فيما لو كنا بنسمع في اريا تانية، أو لو كانت الإيبكس بيت مش محسوسة قوي يبقى أحسن طريقة إننا نمسك السماعة بالإيد اليمين وفي نفس الوقت نستعمل الإيد الشمال نحس بيها الكاروتيد بالس نعمل بيه تايمينج. الساوند اللي بيجي مع طلعة الإيبكس بيت أو الكاروتيد بالس بيكون الفيرست، والساوند اللي جاي مع آخر نزولهم بيكون السكند. اوعوا تستخدموا الراديال بالس في التايمينج علشان البالس ويف بتاخد وقت علشان تمشي من الهارت للريست، وطلعة الراديال بالس بتيجي متأخرة في وسط السيسلي مش مع الفيرست هارت ساوند. اسمعوا تاني النورمال هارت ساوندز على ريت 60 وركزوا مش على المسافات لكن على الكواليتي بتاع كل واحد من الهارت ساوندز. حتى بدون تايمينج رنة الفيرست هارت ساوند غير رنة السكند هارت ساوند. الفيرست ساوند lower in pitch يعني أدخن من السكند ساوند، أدخن من ناحية التون أو البيتش وكمان أدخن من ناحية الديوريشن. تعالوا نسمع كده النورمال هارت ساوندز على سرعة 75 وبعدين على 105، وحاولوا انكم تركزوا على التعرف على الفيرست هارت ساوند من السكند هارت ساوند عن طريق الكواليتي والبيتش بتاعت كل واحد منهم بس. نسمع كده. بعد ما تعرفنا على الساوندز من بعضهم نركز على الفيرست ساوند لوحده وننسى كل شيء تاني ونسأل نفسنا هل يا ترى الفيرست ساوند ده واحد وبيور ولا في حاجة تانية معاه. نسمع الأول النورمال فيرست ساوند. بعد كده نسمع أنواع من الفيرست ساوند اللي معاه حاجة تانية. نسمع ده كمان. رجعوا الشريط كذا مرة واسمعوا تاني عشان تعرفوا الفرق. إذا كان الفيرست ساوند معاه حاجة تانية يا ترى إيه هي؟ أولا نسأل نفسنا هل الزيادة دي قبل الفيرست ساوند ولا بعده؟ الفيرست ساوند نفسه هنعرفه بالإيبكس بيت أو الكاروتيد بالس، والزيادة ممكن تكون قبليه أو بعديه. لو كان الساوند الزايد قبل الفيرست ساوند يعني بيجي قبل الإيبكس بيت ده هيكون فورث هارت ساوند. طبعا احنا عارفين ان الفورث هارت ساوند بيتعمل بواسطة الكونتراكشن اوف ذا اتريا، يعني بنسمعه كويس في الحالات اللي الاتريال كونتراكشن بيكون stronger than normal. الليفت اتريال كونتراكشن بيكون stronger than normal في حالات الايورتيك ستينوزيس والهايبرتنشن والمايوكارديال انفاكشن، وبنسمعه على الابيكس بس. اما الرايت اتريال كونتراكشن بيكون stronger than normal في حالات البالمونري ستينوزيس والبالمونري هايبرتنشن، والرايت اتريال فورث ساوند بيتسمع على الترايكاسبيد اريا يعني along the left sternal border تحت.
نسمع الفورث ساوند دلوقتي تاني. هنلاحظ ان الفيرست ساوند مش لب بس، لا ده في قبليه حاجة زي كده درب، والدي اللي بنطقها قبل اللب هي الفورث هارد ساوند. خلوا بالكم ان الفورث ساوند لو بيتشت، يعني مش هيتسمع الا بالكون، ولازم الكون يتحط خفيف جدا على التشست وول، لاننا لو ضغطنا بيه السوفت تيشوز هتدخل جوه الكون وتحوله فانكشنالي الى دايفرام، والفورث هارد ساوند هيروح. ممكن كمان ان يكون في حاجه مسموعه بعد الفيرست ساوند مش قبليه، يعني هنسمع اولا الفيرست ساوند جاي مع طلعه الايبكس بيت، وبعديه كومبوننت تانية هي الايجكشن كليك. دي بتتسمع على الايبكس وعلى الاورتيك اريا في حالات اورتيك فالف ستينوزس وبعض حالات الكونجينيتال هارت ديزيز، وبتتسمع على البالمونري اريا في حالات البالمونري فالف ستينوزس وحالات البالمونري هايبرتنشن. تعالوا نسمع كده الايجكشن كليك. هنا الفيرست ساوند مش لب بس، لا ده درك، يعني بعديه في الكليك. طبعا واحنا بنسمع الكاسيت ده مش هنقدر نعمل تايمنج للفيرست ساوند بالايبكس ايت عشان نحدد اذا كان الساوند الزياده ده قبله او بعده، انما حتى بدون التايمنج نقدر نفرق ما بين الفورث هارد ساوند مع الفيرست ساوند وما بين الفيرست ساوند مع الايجكشن كليك بطريقه تانية. تعالوا نعمل لنفسنا اختبار، نسمع الاثنين ورا بعض تاني ونحاول نفرق بنفسنا. اسمعوا كده. يا ترى اي فيهم الفيرست ساوند زائد الكليك؟ طبعا الثانيه. ليه بقى؟ لان الكليك هاير ان بيتش، يعني ارفع في طبقه الصوت من الفيرست ساوند، وكمان كليكي يعني بتطرقع شويه، بينما الفورث هارد ساوند المسموع في التسجيل الاولاني لور ان بيتش، يعني ادخن في طبقه الصوت وعاده اقل من الفيرست ساوند في الانتنسيتي. تعالوا بقى نسمع حالتين تانيين ونحاول نعرف النيتشر بتاع الاكسترا ساوند من التون والبيتش بس. اولا ثانيا الاولاني كان فورث ساوند والتاني كان ايجكشن كليك. ساعات الايجكشن كليك بتكون متاخره، يعني بدل ما تكون بعد الفيرست ساوند مباشره تكون تقريبا في وسط السيستلي، وفي الحالة دي بيسموها ميد سيستوليك كليك. نسمع كده. الساوند الزيادة ده كليك لأنه كليكي بيطرقع وجاي بعد الفيرست ساوند، إنما مش إيجكشن، يعني ما بيجيش في أول ما البلاد بيبقى إيجكتد من الهارت، إنما جاي في وسط السيستلي، عشان كده اسمه ميد سيستوليك كليك، وده بيتواجد في حالات البرولابس اوف ذا mitral valve. نتنقل بعد كده للسكند هارت ساوند. دلوقتي هننسى خالص الفيرست ساوند كما لو كان مش موجود،
ونركز على السكند ساوند بس. احنا عارفين ان السكند ساوند فيه الخواص الآتية. اولا انه بيست هيرد على البيز، يعني على الايورتيك والبالمونري اريز. ثانيا انه هاير ان بيتش عن الفيرست ساوند واقصر منه شويه في الديوريشن. ثالثا انه مكون من تو كومبوننتس، الاولى معموله بالايورتيك فالف كلوجر والثانيه معموله بالبالمونري فالف كلوجر. طبعا الايورتيك كومبوننت is best heard على الايورتيك اريا، انما بتتسمع كويس على الابيكس. والبالمونري كومبوننت is best heard على البالمونري اريا وكمان على الليفت ستيرنال بوردر فقط لا غير. تعالوا نركز بقى على السكند ساوند. اول حاجه لازم نعرفها هي اذا كانت الانتنسيتي بتاعته طبيعيه او اعلى من الطبيعي، وده نعرفه عن طريق المقارنه بينه وبين الفيرست ساوند. في الشخص الطبيعي السكند ساوند بتكون الانتنسيتي بتاعته اعلى من الفيرست، زي كده. لكن إذا كان الانتنسيتي of the second sound أعلى كتير من الفيرست بيكون accentuated، وخاصة إذا كان له رنة زي المثال الآتي. رجعوا الشريط تاني واسمعوا النورمال والاكسنتويتد ساوندز عشان تلاحظوا الفرق كويس. تعالوا بقى نسمع الصوت اللي جاي على انه اختبار، وركزوا على السكند هارت ساوند. ايه رأيكم؟ طبعا السكند ساوند is accentuated. تاني حاجة لازم نقررها هي هل السكند ساوند ده لوحده ولا مع حاجة تانية؟ تعالوا الأول نسمع السكند ساوند لوحده وبيور. تعالوا بقى نسمع أنواع من السكند ساوند اللي متغير عن الطبيعي. أولا هنا يا دوبك السكند ساوند كان عريض شوية لأنه مكون من تو كومبوننتس جنب بعض خالص. ثانيا ده أوضح لأن التو كومبوننتس أبعد عن بعض من المثال الأول. مثال ثالث ده أوضح وأوضح لأن التو كومبوننتس بعاد عن بعض جدا. 3 حاجات ممكن تخلي في صوتين بدل صوت واحد مكان السكند هارت ساوند. أولا السبليت سكند ساوند، ده بيتسمع على البالمونري اريا بس، ويمكن شوية along the left sternal border. في الإنسان الطبيعي وخاصة الأطفال السكند ساوند بيبقى سبليت لتو كومبوننتس في الانسبيريشن ويرجع سنجل في الاكسبيريشن. تعالوا نسمع مثل من النورمال سكند ساوند اللي السبليتنج فيه vary with the respiration، ولاحظوا السبليت بس مع الانسبيريشن. إذا كان صوت التنفس كان مخلي السماع صعب في المثال اللي فات، في الحالة اللي جاية صوت التنفس احنا شلناه عن طريق ساوند فلترز خاصة، ومسموع النورمال انسبيراتلي سبيتنج بتاع السكند ساوند لوحده.
في الحالة اللي فاتت السبليتنج كان موجود بس during inspiration وده طبيعي، إنما إذا كان السبليتنج موجود على طول في الإكسبيريشن والإنسبيريشن يبقى abnormal. نسمع مثال كده. عيدوا الشريط تاني عشان تلاحظوا ان السبليتنج ساعات بيبقى نارو وساعات بيبقى وايد، انما موجود باستمرار، وده بيحصل في حالات الرايت باندل برانش بلوك. في احوال تانية بنسمع الوايد سبليتنج بنفس المقدار سواء في الانسبيريشن او في الاكسبيريشن، يعني فيكسد سبليتنج زي المثال اللي جاي، برضو شايلين تنفس عن طريق فلترز. ده بيحصل في حالات الاتريال سيبتال ديفكت. هنسمع حالة تانية اتريال سيبتال ديفكت برضو، بس فيها صوت الريسبيريشن أصعب شوية لأن فيها مامز، لكن انتوا ما تنتبهوش إلا للسكند ساوند بس، وشوفوا السبليتنج بتاعه during inspiration و during expiration. دلوقتي تعالوا ناخد عدة اختبارات ونشوف رأيكم في السكند ساوند ايه في كل واحدة. اختبار رقم 1. اختبار رقم 2، كل واحد يكتب التشخيص في ورقة. اختبار رقم 3. عرفتوا الحل؟ الحل هو الحالة الأولى كانت atrial septal defect with wide fixed splitting of the second heart sound. الحالة الثانية كانت complete right bundle branch block with wide splitting of the second sound that increases with inspiration. الحالة الثالثة كانت normal inspiratory splitting of the second heart sound in a child. The second sound became single on expiration. ثانيا، تاني حاجة ممكن تعمل صوت زايد بعد السكند ساوند هو الثيرد هارت ساوند. ده ما بيتسمعش عادة إلا بالكون بضغط خفيف، ولما تكون السماعة إما على الإيبكس وفي الحالة دي بيكون جينيريتد في الليفت فنتركل، أو على الترايكاسبيد اريا وفي الحالة دي بيكون جينيريتد في الرايت فنتركل. تعالوا كده نسمع حالة فيها ثيرد هارت ساوند. رجعوا الشريط واسمعوا حالة من حالات الوايد فيكسد سبليتنج والسكند ساوند، وحاولوا تتبينوا الفرق بينها وبين الثيرد هارت ساوند. ايه الفرق؟ بالإضافة إلى المكان اللي بيتسمع فيه كل واحد فيه فروقات تانية. أولا الثيرد هارت ساوند أبعد عن السكند ساوند من السبليت سكند ساوند، يعني
إذا كان الواحد يمثل الثيرد ساوند ب لب دو، هيمثل السبليت سكند ساوند ب لب درب. ثانيا الثيرد هارت ساوند لور ان بيتش، يعني أدخن ومور مافلد عن السكند ساوند. نسمع بقى الثيرد هارت ساوند في حالة تانية. لما يكون في تاكيكارديا يبقى الفيرست والسكند والثيرد هارت ساوندز على مسافات شبه متساوية من بعضهم، وتتابعهم ورا بعض بيدي إحساس بصوت زي صوت جري الحصان اللي هو الجلب بالشكل الآتي. لاحظوا ان الثيرد هارت ساوند ممكن يكون نورمال فايندينج في الاطفال، لكن في الادلتس دايما ابنورمال، وبيحصل اما في حالات الهارت فيلير وبيكون على صورة جالوب، او لما يكون الفنتكل بيملى بسرعة بكمية دم كبيرة زي حالات الليفت رايت شنت وحالات الماترال والترايكاسبيد ريجرجيتيشن والكونستريكتيف بيريكاردايتس. الاحتمال الأخير اللي لازم نفكر فيه لما نسمع صوت بعد السكند ساوند في أي اريا على الهارت هو الأوبننج سناب بتاعة الميترال ستينوز. دي لها وايد بروباجيشن، يعني تتسمع في كل حتة، والمسافة بينها وبين السكند ساوند متغيرة فيريبل من حالة لحالة. يعني كل ما كان الميترال ستينوز سيفيرر كل ما كانت الأوبننج سناب أقرب إلى السكند ساوند. إنما في كل الأحوال المسافة بينها وبين السكند ساوند دائما أبدا أكبر من المسافة اللي بتفصل two components of the second heart sounds عن بعضهم، وأقصر من المسافة اللي بتفصل السكند من الثيرد هارت ساوند، يعني موقعها متوسط بين الاثنين. في لها كاركترستيك تانية، وهي إن السناب اسم على مسمى، يعني سنابي، يعني بالطرقع. نسمع بقى opening snap. دلوقتي بقى نعمل لنفسنا اختبار ونشوف هنعرف الحاجات دي من بعضها ولا لا. اختبار رقم 1. اختبار رقم 2. اختبار رقم 3. اكتبوا النتيجة. اختبار رقم 4. أظن عرفنا كل حالة هي إيه، مش محتاجين أقول الحل. أقول لكم كده: رقم 1 كان opening snap، رقم 2 كان gallop، رقم 3 كان wide but variable splitting of the second sound في حالة right bundle branch block، رقم 4 كان third heart sound من غير tachycardia.